وعليكم بالسنة فإن السنة تهدي للطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي للمعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحب الدنيا فتكونوا من الخاسرين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد يا معشر المسلمين إن النبي صلى الله عليه وسلم أمرنا أن نصوم في شوال 6 صيام بعد رمضان كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم أتبع 6 من شوال كان له صيام الشهر